السيراميك. هاي نتا diamond ناس خلم. نظيف بس يبي شيء بسيط، بس فوق ال penthouse مثل بدش هاي سيراميك شيء HD مثل باركيه، في بتشوف مو نظيف. شركة جي ما سوت شغل. انت روح شوف وبعدين حوش.